السلام عليكم. هاد القصة وقعات في واحد الدوار قريب من مدينة صفرو، وتحكات بزاف ديال المرات عند الناس ديال المنطقة. ماشي قصة ديال الافلام، وما فيهاش وحوش ولا مؤثرات، غير دار قديمة وعائلة بسيطة وحوايج اللي صغار تبدلوا مع الوقت حتى ولا الخوف ساكن معهم. قبل ما نبداو القصة نصليو على الحبيب جميع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. القصة كتدور على واحد السيد سميتو حميد. حميد عنده 2 وليدات. كان راجل خدام في النقل بين مدن، حياته كاملة كيدوزها بين الطرقان ودارو. ما كانش غني، ولكن كان ديما حالم يشري دارو، ودار اللي تكون كبيرة باش يخرج من ديور ديال الكرا. في واحد النهار واحد السمسار قال ليه على دار قديمة بثمن اللي رخيص، يعني يقدر يشريها. الدار كانت كبيرة مقارنة مع الثمن، 2 طبقات، سطح واسع وحديقة صغيرة قدام الدار. حميد استغرب، قال للسمسار علاش رخيصة لهاد الدرجة؟ السمسار ضحك، قال الناس كيهضروا عليها بزاف، ولكن راها زوينة. وما زاد معاه حتى كلمة. منين مشى يشوفها اول حاجة حس بها هي السكات. الزنقة كاملة فيها الصداع، الضجيج ديال الدراري، الناس شي مش غادي شي جاي، الحوانت. ولكن قدام الدار كان الهدوء اللي غريب بزاف. حتى الكلاب حشاكم ما كانوش كيقربوا للدار. الباب كان خشب قديم، وكل ما تتحرك او كل ما كيتحرك كيدير واحد الصوت اللي طويل. دخل حميد مع مرته سعاد. ريحة الرطوبة كانت قوية بزاف، ماشي لاميديتي، ولكن واحد الريحة اللي غريبة بزاف. والحيوط فيهم اثار ديال الماء اللي قديم. سعاد قالت واحد الكلمة لرجلها، انا ما مرتاحاش في هاد الدار، ما عجبتنيش. ولكن حميد كان فرحان بالثمن والمساحة. بعد أسبوع دخلوا يسكنوا. في الأيام الأولى كل شي كان عادي، الوليدات كيلعبوا في السطح، سعاد كتنقي وتنظم في الحوايج وقد في فراشها وميعنتها. ولكن في واحد الليلة، وفي أول ليلة، سعاد فاقت مع 2 ديال الليل، سمعت صوت خفيف فوق السطح، بحال شي حاجة كتحرك، بحال شي كرة ولا شي حاجة كتكركب في السطح. فيقات رجلها حميد، كاين شي حد فوق. طلع يشوف، ما لقى والو. قال ليها يمكن غير القطوط اللي كانوا كيتمشاو في السطح ولا جروا شي حاجة. ولكن المشكل ان السطح ما عندوش حتى مدخل باش يدخلوا القطوط او يقدوا القطوط يدخلوا ليه. ايام كدوز والاصوات بقات كتزاد. سعاد بدات كتخاف، مرات صوت خطوات خفيفة، مرات صوت ديال بحال شي كرة كتكركب ولا كتدحرج في السطح، ومرات صوت ديال الباب ديال السطح كيتحرك بشوية. سعاد دخلها الخوف ديال بصح، خصوصا ان الاصوات كانت كتبدا ديما مع 3 ديال الصباح. حتى النوم ديالها تبدل، ولات كتفيق مفزوعة بلا سبب، ولات كل مرة كتقول لنفسها كنحس شي حاجة واقفة في الكولوار. في واحد الليلة كان الضو مقطوع في الدوار كامل، الدار غارقة ظلام. حميد كان ناعس، وفجأة سمع صوت الكرسي ديال المطبخ أو ديال الكوزينة كيتحرك، كيتجر. صوت بطيء وثقيل فوق الزليج. فاق بسرعة وشعل الضو ديال التليفون. هبط حميد للكوزينة، لقى الكرسي
اللي كان حدا الطبلة وسط المطبخ، كان متأكد انه كان حدا الطبلة. بقى غير شوية كيشوف حتى النفس ديالو تبدل، رجع للفوق بلا ما يقول حتى كلمة. من داك النهار حتى هو بدا كيحس الخوف، ولكن ما كيبغيش ولا ما باغيش يبين لمرتو. صغير ديالهم ياسين كان عنده 7 سنين. هاد الولد هو اللي زاد خوفهم اكثر. واحد المره سعاد طلعت عنده لبيتو الفوق بالليل، لقاتو جالس فوق الفراش وكيدوي بوحدو. قالت ليه ما عمرك كنتي كتهضر؟ جاوبها هو كيشوف في القنت ديال البيت مع هاد السيده ماما، داك السيد اللي واقف تما. بقات كتشوف في جنابها. الغرفه كانت خاويه. سعاد ديك الساعه حسات بالدم برد فيها. ديك اللحظه سعاد جرات وهزات ولدها وهبطات عند رجلها تعاود ليه هادشي كامل، ولكن راجلها تيقول لها دائما لا، هادشي ما كاينش. ومن بعد ديك الليله ياسين ولدهم ولا كيرفض تماما ينعس بوحدو. كل ليله كان تيبكي وتيقول لهم داك الراجل كيبقى غير يشوف فيا. حميد بدا كيتعصب وعصبو هادشي كامل وكيقول لهم راكم غير مسوسين. ولكن حتى حميد ولا كيلاحظ الحوايج الغريبه. واحد المره دخل من الخدمه للدار وحط سوارتو فوق الطبله، وفي الصباح ملي كان كيقلب عليهم لقاهم في السطح. يعني ما يمكنش شي حد يهزهم ويحطهم في السطح. ولادو ولاو كيخافوا ما كيطلعوش للسطح، مراتو ما غتطلعش للسطح حيت اصلا سولها. ومره تسد باب ديال الحمام بوحدو بقوه. واحد المره اخرى سمع الصوت ديال النفس اللي قريبه منه وهو غير بوحدو. سعاد طلبات منه يخرج من الدار، ولكن حميد كان رافض الفكره تماما. قال ما عندناش فلوس نرجعو نكريو. في واحد العشيه جا عندهم واحد الراجل اللي كبير في العمر، وقف حدا الباب دق ودخلوا حميد. جلس واحد شويه وهو ساكت. من بعد قال هاد الدار ما عمر حتى واحد طول فيها قدكم. حميد بقى غير ساكت كيشوف. الرجل كمل وقال مولاها القديم مات فيها بوحدو، بقى ايام حتى فاحت ريحته. ومن بعد زاد بصوت خفي. من داك الوقت الناس كاملين كيهربوا منها. داك الليل حتى واحد ما نعس. حميد ومرتو زاد خافوا. الريح كان قوي بزاف والشبابيك كيدقوا بوحدهم. وفجأة تسمع الصوت خطوات بطيئة في الطابق اللي الفوق. خطوة وقفة، خطوة وقفة. حميد شد العصا وطلع قلب البيت كامل، والو. ولكن منين كان غادي يهبط سمع الصوت الباب ديال البيت ياسين كيتسد بوحدو. جرى بسرعة لقى الولد كيبكي تحت الغطاء. قال ليه الراجل كان هنا دابا. حميد صافي ما بقى فين يزيد. الصباح لا غد ليه سعاد جمعت حوايجها، قالت انا ما غنبقاش هنا. وهاد المره حتى حميد ما قدرش يرفض. خرجوا من الدار بسرعه حتى بعض الحوايج خلاوهم تما. من بعد شهور واحد العائله اخرى كرات الدار، نفس الناس قالوا نفس الشيء. ما كملوش شهرين وخرجوا. ومن ذاك الوقت الدار بقات مسدوده حتى لدابا. الدوار كيهضروا عليها كيقولوا مرات في الليل كيبدا يبان لهم الضوء خفيف
في شراجم، ومرات كيتسمع الصوت ديال جران الكراسة رغم ان الدار خاوية من سنين. كاينه اماكن في الدنيا مكيتعرف شنو واقع فيها بالضبط، ولكن اول ما كندخلوا ليها قلبك كيعرف ان شي حاجه ماشي طبيعيه. حميد وعائلته خرجوا من الدار، ولكن الخوف اللي عاشوه تما بقى معاهم سنين. واخطر حاجه ما كانتش اصوات ولا الخطوات بالليل، اخطر حاجه هي داك الاحساس الثقيل اللي كيخليك تحس ان شي عيون كتشوف فيك ديما حتى وانت بوحدك. اما الدار ديال اخر الزنقه فمازال الباب ديالها مسدود حتى اليوم، وحتى واحد ما قدر يسكن فيها اكثر من شهرين. والناس ديال الدوار عندهم مثل معروف كيقول لاي واحد يقرب ليها، الا سمعتي شي حد كيناديك من الداخل ما تجاوبش. نتمنى ان القصه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم واستمتعتوا بها. ما تنساونيش من واحد اللايك واشتراك الى باقي ما منضميتيش للقناه ديالي، وواحد التعليق باش تقولوا لي شنو القصص اللي تبغوني نحكي لكم. السلام عليكم.